السلام عليكم، مساء الخير. مرحبا بالجميع. توجور مع سيد أحمد لوريال. والصلاة والسلام على حبيبي محمد. في هذا على لو طومبولا اللي لونسيناها لكم البارح في لاباج. كاين طومبولا درناها لكم. هي نورمالمون في اليوتيوب لونسيناها في لاباج باش الناس تعرف راه كاين فيها دي كادو شابين، مي كاين دي كونديسيون باش تشاركوا. خص تكون ابوني في لاشان يوتيوب تاعنا، وتكون بارطاجي لاباج ومطاقي لي زامي. وباش تكون شفافيه لهاد الطومبولا تاعنا، بون كنا درنا مسابقات بزاف، والناس كاين اللي يدخل الشك يقول لك ماشي نزيهه، فوالا ربحت وحده على وحده. حنا باش نبعدوا على هذا الاشكال درنا هاد الخطره دي كونديسيون باش تكون شفافيه. اللي تكون مشاركه مطاقيه ومابونيه في اليوتيوب وفي لاباج ومطاقيه لي زامي تاعها، تجي للماغازان تخلينا لو نون تاعها، نيميرو التليفون، كاين صندوق يجي مغلق قدامها نحطوه فيه مبلع، نحطو فيه اسمها و ميم النيميرو تاعها ونحطو. وكامل المشاركين اللي يجيو ميم نفس الطريقه. كي نكملو كاين سحب على المباشر، يعني باش تكون شفافيه مطلقه. سحب على المباشر باش وحده ما تقول لك ولا واحد ما يقول لك فوتو على واحد على واحد. ليسونسيال سحب لايف سوا في لاشين يوتيوب ولا في لاباج تاعنا. ولي كادو راه كاين بون، راه كاين دي كادو شابين، كاين فيهم لي ليسور. عندنا لي ليسور كاين افابور، كاين هادو تاع كيراتين، راه عندنا لي ليسور لي موديل بزاف. بون لا كليونت ولا لو كليون هو اللي يختار اللي يربح، سواء راجل ولا مرا. كاين لي ليسور. بالنسبه للنساء راه كاين دي ايفوليسيون معمرين بالماكياج، فيهم كاع لا غام. كاين تاني دي كورباي ماكياج، كاين دي كورباي ماكياج فيهم لي موديل بزاف. تاني عندها لو شوا تختار. المهم صح كما فهمتكم على المباشر. ولي كونديسيون نعاودهم، تكون ابوني في لاباج فيسبوك وابوني في اليوتيوب. بون هادي شان جديده حلينا. وتكون مطاقي لي زامي تاعك، والسحب يكون على المباشر. بالنسبه نغتنموا الفرصه بعد هاد اللايف نوريكم ابوبري لي بروموسيون اللي راهم هاد لا سيمين ان شاء الله. توجور كما مداري جبنا لكم دي بروموسيون شابين. كاين بالنسبه اللي راهم يجهزوا الماكياج، جبنا هاد لي كورباي تاع النوط بسعر هايل بزاف، 195,000 195. كاين نوط، كاين ميم ريفوليسيون، هادي تاني كيف كيف لو ميم بري. 195,000 ميم تصلح ميم لي كادو، ماشي شرط يكونوا يجهزوا. كاين توجور كورباي تاع دوف. بون هادي راه فيها دوف، فيها نيفيا، وفيها دي تروك واحد اخرين. ميم لي كادو باغ اكزومبل كوما لي مونطر، لي كورباي تاع لي مونطر مع لي بارفان. كاين تاني اللي فيها غير لي كادو، هادي تصلح لي كادو. كاين في الأومر في الفام. وعندنا اوسي تاني لي كرون كورباي، عاود دخلنا لكم جديد تا هما بسعر شباب. راه فيهم تاع الماكياج، راه فيهم لي شامبوان، لي جيل دوش، وكاع لي غام. لا غام اللي تبغيوها كاينه ديسپونيبل. بالنسبه لي غام تاع لي بارفان تاني جبنا لكم جديد. لا غام كلوي عاود دخلناها اللي كملت خطريفات كانت كامله.
جبنا فيها نورمالمون 4 كولار دخلت. هادي كتكمل تاع الدومونداونا. هادي توجور لو ميم سيستيم، فيها 3 بياس، لو بارفان بليس 2 برودوي ب 1000 دينار. راه عندنا هادي كلوي دخلت عاود. لاغام غود جول تاني عاود دخلت، كملت نعاود جبنا صاليناها اليوم. راه فيها 6 كولار نورمالمون. 6 كولار هادي ياك. واه سيكولا. بون كاين عاود ريكسونا. ريكسونا راه فيها وقيلا 4 كولار اوسي. ريكسونا راه فيها لاغام شابه. كاين كاشاريل هادي ثاني عاود دخلت فيها 2 كولار، 2 كولار بيضة وحمرا. بيضاء حمرا. كاين سي راه فيها 3 كولار عاود دخلت. في الاون تاني راه عندنا جديد، راه عندنا هادي لاغام كريستيان ديور تاع كوليكسيون بريفي. هادي دخلنا فيها 6 كولار تاني، فيها بارفان شباب بزاف. ميم لي بغيو العود دخلنا ميم فيها في العود. ثاني هاديك توجور كوليكسيون بريفي، هادي في الارماني. هادي راه فيها لي بارفان ايفار و ايتي. باكو رابان ثاني عاود دخلت اكس اس شباب. ثاني لو ميم سيستيم، هادو راه فيهم لي بارفان بليس لي بونيس، كل واحد عندها لي بونيس تاعها. عندنا ثاني دخلت مونسيرا لا كولار هادي لا نوار. هادي عاود جبنا منها كملت عاود دخلت. ليسونسيال الجماعه اللي وصاونا السيمانه اللي فاتت اللي ما صابوش هايدا عاود جبنا. بون هادوك تاع بالعباس ثاني اللي جاو الخطره اللي فاتت ظهرهم كان كامل السلعه ديك الدربه رانا جبنا سي بون. لا راهم يشوفوا رانا جبنا. كاين اوسي كاين هادي ازارو وونتد، هادي جديده باي نايت انتونس. سي ان تري بون بارفان، ميم هو فيه 3 بياس. كاين هادي بلو سيليكسيون ثاني عاود جبنا منها. ثاني فيها لو كيت، فيها 3 بياس، لو بارفان بليس لو ديو. سوفاج ثاني عاود دخلت في الانتونس. لي كوفري ثاني عاود دخلنا. لي كوفري راه كاين في الفام تاع 5 بياس، راه فيهم لي موديل بزاف. وفي الاون تاني تاع 4 بياس عاود دخلوا هادو جدد. وريلهم لنا هادو كاين 4 بياس دخلنا فيها هيغو و شانيل. ولي كوفري تاع 50000 عاود دخلوا تاني. جبنا عاود شالو اللي كانوا كملوا خطيطه هادو تاني. وريلهم هادو لنا هادو تاني عاود جبنا منهم، كانوا كملوا الخطره اللي فاتت تاع 50. وكاين اوسي لي شامبوان جبنا لكم تاني اللي كانوا ريبتير السيمانه اللي فاتت، كما لي سون سيلفات لي شامبوان سون سيلفات عاود دخلوا. تريزيمي غالاغام، كاين جليس غالاغام ثاني، لي جيل دوش اوسي. ميم لي تروس عاود جبنا هادو اللي فيهم لي تروس معمرين عاود جبنا، كانوا كملوا عاود جبنا تاع 1000 دينار. هادو يجيو معمرين ب 1000 دينار فام، وكاين اوم. هادو كاين ما تبعهم يجي فيهم 6 بياس او فيهم بليزيور كولار. هادو ثاني 1000 دينار 100000. لي طوندوز عاود جبنا هادو تاع 3 بياس، كاين تاع 3 بياس وكاين تاع 7 بياس.
ثاني تاع 7 بياس. وكاين هادو عاود دخلو، هادي عندنا طوندوز بليس بارفان 100,000 كما داير. كانوا كملوا عاود جبنا فيهم 4 كولار و 4 موديل اوسي. بارفان بليس طوندوز 1000 دينار. لي بروس تاني مرج باقي بزاف، هادو اللي سولديناهم 1500 150,000. كونتيتي كملت مرج باقي بزاف. لي ليسور تاع 100,000 تاني عاود دخلو. لي بروس تاع 1000 دينار تاني 100,000 عاود جبنو. لاباري شوفسير عاود جبنو 4 كولار 130,000 130,000. ميم تاع كارتوش عاود جبنا هادو 70,000 70,000. فيهم 4 كولار اوسي. كاين هادو تاني نوريولكم هذا عن قرب. ليزاباري بيلاتوار كاين كيمي وكاين براون ابارتير 175,000 من 175,000 على حسب لي بياس اللي فيها. كاين هاديك البراون، هادي خرجت لنا بيان، هادي شابة فيها لي ريشارج تاعها، فيها ميم تاع الكوماج الماساج. السعر تاعها ثاني مناسب جدا. عندنا ميم في المكياج رانا زدنا عندنا كما هادي الفوندو تاع عاود دخلت البيبي كرام 150 دينار 15,000. فيها 4 كولار، فيها اللايت اكسترا لايت و ميديوم و بليس فونسي. عندنا لي فوندوتا، لي فوندوتا تاني راه فيهم لي موديل بزاف ابارتي من 150 دينار 15,000. عندنا لي باك، بالنسبه لي باك كما لا غام نوت نوريكم ابوبري. النوت راه عندنا فيها 4 بياس. شوف هادي النوت راه فيها 4 بياس. النوت فيها الليكيد بليس بودر بليس لي ماسكارون بليس لو ايلاينر. 4 بياس ب 100,000 دينار كلشي. وعندك لو شوا تبدل الكاتريام برودوي اللي ما تبغيش باغ اكزومبل ايلاينر ولا الماسكارا، لو شوا تبدل لو روج الافر والكونسيلر، تبدل لو كونسيلر معاه. دوزيام غام راه كاين ريفوليسيون فيها الليكيد، لا غام ريفوليسيون فيها الليكيد، فيها لي ماسكارون، فيها الايلاينر، فيها الكونسيلر. كاتريام برودوي كونسيلر تاعها شباب يكوفري 100%. ميم لو نيميرو ميم هي 4 بياس 4 بياس 1000 دينار 100,000. كمية محدودة. توجور عندنا البروبليم تاع لي سيتو لي يجيو من بعيد، جماعة تاع بلعب صوالح تموشنت، الكمية أقرب بالوقت تصيبو. كاين لي بالات تاني راه عندنا فيهم نتوما ملي حازنا نقصنا في الأسعار تاعهم ابارتي من 35,000
صدير اللي كانت السعر تاعها 60000 ولات 45000 في اللي نقصنا فيها من 10000 15000 صدير راها صول. بالنسبه لي كات بارفان راهم دخلوا تاني. لي كات بارفان عندنا شو كات بياس 1000 دينار. تختار كاين ميلونج شو كات بياس 1000 دينار. عندك تبغي تختار دو فام دو اون 1000 دينار ولا تديهم كامل فام تديهم كامل فام. ثاني كميه محدوده سيتو اللي بعد دي فوا يجيو ما يصيبوش لي موديل يصيبوا لي موديل كيما الموديل باقي. حنا في الصباح يكون عندنا كلشي ان شاء الله. وراه كاين بزاف ديال البروموسيون كاين اللي جبدوه كاين اللي راه مع هذا. بون حنا وريناكم ابوبخي واش راه كاين. وكاين اللي كيراتين ثاني دخلنا كاع الانواع زدنا نقصنا في السعر ابارتي من 50000 لا دوز 50000 100 سا ديبون هي ولا مارك. راه عندنا السعر فيهم هايل بزاف. راه عندنا لي كريم تاني لي كريم لي ديماكيون كاين ابارتير من 100 دينار 10000 كما هادو هنا 10000. كاين لا غام فيكتوريا سيكريت ثاني عاود دخلنا فيها 6 كولور نورمالمون. كاين اللي راه عاد ما جبدوهاش. لي كوربورال السيروم هذا لوريال عاود دخل سعر هايل بزاف 50000 كونتيتي ليميتي. لي ساش في التعليقات تاعكم زيدوا قولوا لنا كاش حاجه ما خاصتكم ولا فكرونا بها. لي غوماج ثاني دخلوا. المهم راه عندنا السعر التنافسي السعر ولا اروع. في لي فيديو قادمين ان شاء الله نوريو لكم لي بروموسيون اللي راهم داخلين ان شاء الله جدد. كاين مفاجات هاد لا سيمان ان شاء الله. فري ثاني هايل. راه عندنا هاد الديفريزاج ثاني كانوا وصلنا عليه نسيته. هذا تاع كيراتين هذا عاود دخل كانوا دوموندونا عليه بزاف 99 مية. مام كاين اللي يشكو فيه يقولك لا دات وما نعرف لا دات تاع كلشي جديد. هنا ما عندناش الاشكال في لا دات هي دي 2023. حنا اللي تهمنا لو كليون يكون ساتيسفي اللي شري علينا يكون ساتيسفي ان شاء الله. حاجه ميم حاجه ما تعجبكمش ما كان حتى اشكال روح عندنا للحانوت حاجه ما عجبتكش ما كان حتى مشكل. ليسونسيال اللي يشري على سيد احمد لوريال كون هاني حتى بروبليم ما يكون كاين ان شاء الله. نخسروا برودوي ما نخسروش كليون. ونشكركم على الوقت اللي ضيعتوه معنا. وفي الفيديو القادم ان شاء الله راح نوريو لكم كما كاين دي سيربريز شابين بزاف. وماذا بكم على الطومبولا اللي قد يشارك مرحبا به. راه كاين هدايا كما فهمناكم شابين بزاف. يكون ابوني في لاشين يوتيوب ويبارطاجي لاباج تاعنا فيسبوك. هذا البارطاج ماشي حنا زعما باش الناس توصل للاغلبيه تاع الناس. هذا ما كان ما عندنا حتى مصلحه توصل الاغلبيه تاع الناس يشوفوه. كاين اللي يكون محتاج كاين اللي مسكين يكون يوجد التروسو تاعه نقصوا عليه هذا اللي فري يجي يربح بعد شويه في ليسونسيال. يابوني في اليوتيوب وفي لاباج فيسبوك. والتيراج كما وعدتكم يكون على المباشر تكون شفافيه مطلقه. واللي غادو تاعكم كما فهمتكم كاين لي ليسور كاين لي تروس ماكياج ريفوليسيون معمرين كاين لي كورباي اللي يربح يختار لو شوا تاعه صدير. بالنسبه اللي بعد التوقيت تاع الخدمه تاعنا الصباح من 10:30 للوحدة والمساء من 3 ل7:30. نعاود من 10:30 للوحدة من 3 ل7:30. كاين اللي راه يجي من الوحدة ل3 يصيبنا من بالعين ويشقى. حنا ما خصناش مساكن يشقاو من البعيد يجي حتى لهنا يصيبنا من بالعين ميم حنا رانا نعياو. ليسونسيال من 10:30 للوحدة من 3 ل7:30.
والايام ابار الفوندردي اللي دي فوا نخدموا العشيه ودي فوا ما نخدموش. نقدروا باغ في البريفي تسقسيونا نخدموا ولا ما نخدموش، ما كان حتى اشكال. ونشكركم على المتابعه. والموقع تاع، باش نذكركم الموقع تاع المغازان جاي في تلمسان في فيل بريو ابو تشفين، جاي غير في الدخله تاع تلمسان عند المارشي تاع الديتاي. سقسي قول لهم سيد احمد لوريال اللي يعرف يوري له، كل اللي ما يعرف زيد سقسي كاع يعرفوني نورمالمون. ومرحبا بكم. نشكركم على المتابعه والصلاه والسلام على حبيبي محمد في الفيديو القادم ان شاء الله. شكرا.